Bonjour à tous, aujourd'hui on va voir notre premier TP FLA2.net. Alors comme vous voyez, on a déjà fait un projet SMITU TP1, détruit une formule simple, à la gestion des stagiaires. Alors pour bien comprendre, on va aller voir notre base de données. Une base SMITA TDI, fera une table SMITA stagiaire, ou fera comme attribut nom, prénom, moyenne et âge. Donc, كيف كتشوفوا هنايا انا déjà عمرت quelques informations. إلا رجعنا للبروجي ديالنا كيف قلت لكم درت اون فورم اللي هي سامبل فيها دي لابيل اللي غيكونوا هما لي زاتريبيو دو نوتر تابل ستاجير فيها دي تكست بوكس اي داتا جريد فيو. الوغ انا قبل ما نبدا الخدمه في هذا لو تي بي هذا اول حاجه اللي هي تري امبورطونت قلنا تنديروا لا شين دو كونيكسيون يعني تندير واحد لا كونيكسيون ما بين لا باز دو دوني وما بين لابليكاسيون que je suis en train de travailler. La plupart des stagiaires qui de la chaîne de connexion qui déclarent tu dis que hop احنا درنا la connexion هذا خطأ. Oui انت كتبتي la chaîne de connexion mais la liaison ما بين la base و l'application بحد ذاتها راه ما كايناش يعني بحال ما درتي والو. donc la méthode اللي هي صحيحه باش تكون عندي واحد la connexion correct هي هذه غادي نشوفوها tout de suite. donc كنمشي server explorer وكنمشي ل data connections تندير clic droit وتندير add connection. Donc, هنا تيعطيوني le nom de serveur. Le nom de serveur, il est capable de تنديرو, sinon تندير bon, ou tout simplement, باش نقولو d'une manière correcte, car j'ai le serveur ديالي, و تناخدو من هنا, تندير du copier-coller, hop, تنحطو هنا. Ça marche. Une fois تنحطو, تتactiver ليا هاد la case هادي, وensuite تنختار هنايا لا باز دوني اللي غادي نخدم عليها في نوترو كا غادي نختاروا لا باز دوني تي دي اي تنتيستي لا كونيكسيون ديالي كيف كتلاحظوا عطاونا تكست كونيكشن ساكسيد دونك تو سا مارش تري بيان بور لانستون. ensuite je fais OK. donc هاد ليتاب هادي هي تري امبورطونت وبالنسبه حتى لا شين دو كونيكسيون سي با لا بين باش غادي نحفظها. دونك اون فوا تندير هاد ليتاب هو تيعطيوني لا شين دو كونيكسيون هنايا. دونك دونك انا غادي نخدم اون براتيك يسيفي نكون فاهم وعارف لي برينسيپ و لي ميثود باش غادي نخدم ما غنلقى حتى شي بروبليم. اوكي دونك هذه هي لا شين دو كونيكسيون ديالنا. وقبل ما نبدا نيت غادي نشير لواحد النقطه. دونك نورمالمون فاش نقول انا غادي نخدم على ان بروجي يعني ان بروجي ما كتكونش فيه غير فورم وحده يكون فيه بزاف ديال لي فورم وحتى في ليزامون دو فورماسيون بيان لي سي اف ام راه غتلقاو بزاف ديال لي فورم يعني او موان غتلقاو 2 فورم ou bien 3 فورم ça marche. لي ستاجير كيدخلوا في هاد لا نوت هادي يعني ملي تيحل واحد الفورم وحده اخرى تيشد هادوك لي زوبجي اللي خدام بهم يعني كو سوا ديال مود كونيكتي ولا مود ديكونيكتي وتيعاود يدير لهم لا ديكلاراسيون اللي تيبقى يدير دو كوبي كولي. هادشي ني با براتيك هو راه فاهم مي كتضيع فيه غير الوقت ensuite دو كان ني با براتيك. دونك غادي نخدمو بواحد لا ميثود اللي هي سامبل هو اننا غادي نكري واحد لا كلاس وغادي نديكلار فيها كاع لي سوبجي اللي غادي نحتاجهم ديال لو مود كونيكتي لو مود ديكونيكتي وحتى ديال لي ميثود ياك. وديك الساعه غادي نخدم دون مانيير ترانكيل يعني اشاك فوا غادي نحتاج شي اوبجي ولا شي ميثود يسيفي باش ندير ابل لهاديك لا كلاس وتندخل ناخذ منها لي زوبجي اللي غادي نحتاج. Donc, غادي نمشيو notre projet اللي هو TP1, je fais clic droit, je fais add et ensuite غادي نختار classe. OK, comme nom غادي نسميها audio et je fais OK. Voilà, la classe ديالنا est prête. Donc, قبل ما نبدا donc انا غادي نخدم des instructions à SQL donc ندير using system.data.sql client ياك. donc ندير ليه namespace ensuite هنا غندير واحد الكومونتير غادي نبدا بالديكلاراسيون دي زوبجي SQL. انا غادي نخدم بلو مود كونيكتي يعني غنبدا معكم لو مود كونيكتي هو الاولاني. اوكي دونك بالنسبه لي زوبجي اللي غادي نحتاج غادي نديكلارهم بوبليك باش يكون عندي لو دروا باش ناكسيدي ليهم من اون اوتر فورم. دونك غندير بوبليك اول اوبجي كنستعمل هو لوبجي كونيكسيون دونك ندير con est égal new SQL connection. ensuite تنحتاج لوبجي اللي هو command donc public SQL command cmd est égal new SQL command. enfin غادي نحتاج لوبجي data reader donc public SQL data reader data. هنا غادي نحتاج لواحد data table. الداتا تابل غادي تنفعنا بزاف فاش غادي نكونوا خدامين كو سوا في لو مود كونيكتي ولا لو مود ديكونيكتي. غادي نوريكم لوتيليتي ديالها سي ملي تبقاو تخدموا بها.
دونك باش نقدر نديكلاري هنا خاصني نديكلاري النيم سبيس اللي هو using system.data. عاد غادي نجي لهنا ندير public data table dt est égal new data tab. اوكي دونك بالنسبه دابا لي زوبجي ديالنا ديال لو مود كونيكتي هادشي اللي غادي نحتاجو ياك. انsuite قلنا يعني في لادو نورمالمون تنحل لا كونيكسيون مره واحده وتنسدها مره واحده، يعني تنحلها في الفورم لود وتنسدها في هذاك لو بوطون فيرمي. حيت كيف كتعرفوا شاك بروجي راه كتكون فيه واحد البوطون فيرمي الا بغيت نخرج من لابليكاسيون ديالي سامارش. دونك انا باش ما نبقاش يعني نعاود هذيك لا كاسيت ديال انستونسي ولا ندير دو كوبي كولي، جو سامبلومون غنكريي واحد دو ميثود تتحل ليا لا كونيكسيون، ميثود تتفد ليا لا كونيكسيون، وفي شاك فورم غادي نبغي نحتاجهم غادي ندير لهم ان ابل. اوكي دونك غادي ندير واحد الكومونتير، غندير هنايا ديكلاراسيون دو لا ميثود كونيكتي دونك غادي نديكلاري هذا. دونك غنمشي ندير public void لا ميثود غادي نسميها كونيكتي. دونك شنو غادي نمشي ندير باردون فوالا نقولوا if الا كان كون اللي هو لوبجي كونيكسيون اللي ديكلاريت هنايا بوين ستيت est égal connection state بوين close، يعني الا كان closed ou bien الا كان broken، يعني الا كان عندي مسدود ولا كان عندي broken يعني وقع فيه شي بروبليم ولا جو سي با. دونك شنو كنمشي ندير كنحل لا كونيكسيون ديالي كون بوين اوبن ياك. ensuite كندير كون بوين كونيكشن سترينغ. هاد كون بوين كونيكشن سترينغ هي اللي تندير فيها لا شين دو كونيكسيون. قلنا لا شين دو كونيكسيون كندخل للداتا هنا تلقى كاع لي كونيكسيون اللي داير انا على لا باس وتنختار لا باس اللي بغيت وتمشي للبروبريتي وتناخذ لا شين دو كونيكسيون. بالنسبه لهنا كاين يعني تقدروا تلقاو هنايا دي سلاش، فاش غتلقاو دي سلاش غادي يسطر لكم عليها. دونك باش ما يعطيكمش ان بروبليم كديروا ات في لو ديبي. دونك انا ما عندي سلاش سي با لا بين باش نديرها. دونك هذه بالنسبه لا ميثود كونيكتي ولا ميثود ديكونيكتي تو تافي غادي يكون لو كونترير. دونك هنا غادي نزيد واحد دي هنايا دي اوب. هنا الا كانت العكس ديالها الا كانت اوبن نحيد هادي صافي ما عنديش بها غرض. غادي نحيد هادي حيت لا شين دو كونيكسيون قلنا تنديروها غير في لوفرتور ياك سا مارش. دونك هنا درنا لا ميثود ديالنا بوين اوبن بوين كلوز سي اون ميثود. اوكي قلنا لا شين دو كونيكسيون تنديروها غير في لوفرتور ديال لا كونيكسيون با كونطخ في لا فيرميتور ما تنحتاجهاش دونك ما غاديش نديرها. دونك هذه هي لا كلاس اديو ديالنا. دابا غادي نمشي للفورم. دونك انا قبل ما غاديش نخدم معكم هذوك لي اوبيراسيون كلاسيك ديال اجوتي سوبريمي، هادشي غادي نشوفوه في لي فيديو جايين. دونك انا هنا تنوريكم غير لي شوز اللي هما برينسيبال واللي خاصكم تكونوا عارفينهم باش تخدموا نتوما مرتاحين، يعني ما تبقاوش دايخين ولا ما عارفين شنو كديروا. الوغ غادي ندخل الفورم ديالي. دونك اول حاجه غادي نديكلاري نيم سبيس اللي هو using system.data.fq كليون دونك ديجا ديكلاريتو انايا. غادي نمشيو نخدموا واحد دو بوطون عارفينهم بيان سور. دونك كاين بوطون فيرمي و لو بوطون فيد. اوكي دونك بالنسبه لهذا البوطون هذا غادي نسميه فيدي كيمسح ليا لي تكست بوكس، وهذا البوطون هذا غادي نسميه فيرمي. بيان سور هادشي نتوما عارفينو، انا غادي نديرو لكم باش تشوفوا. بالنسبه للبوطون فيرمي كنديرو if message box dot show afficher un message vous donc هنايا voulez-vous quitter par exemple ياك. puis ندير un message de confirmation يعني واحد le sous-titre. ensuite ندير هنايا message box button dot yes no est égal dialog result dot yes. donc الا كان yes اول حاجه غادي نسد الفورم ديالي. باش نسد الفورم تندير 10.close. ثاني حاجه خاصني نسد لا كونيكسيون. باش نسد لا كونيكسيون خاصني ندخل هاد لا ميثود ديكونيكتي ندير ليها ابل. دونك تندير لا كلاس تنعطيها اون ديكلاراسيون جلوبال اديو مثلا نسميها دي est égal new اديو ياك. ensuite فاش غادي نجي لهنا سامبل ندير دي بوين وغادي يعطيني كاع لي زوبجي اللي عندي في هاد الكلاس. دونك انا غنحتاج لا ميثود ديكونيكت. اوكي هذا دان كوتي سالينا، يعني قلنا فاش نبغي نفد لا كونيكسيون تنفدها في البوطون فيرمي، وفاش نبغي نحلها تنحلها في الفورم لود، يعني غادي ندير دي بوين كونيكت. اوكي
ça marche. هذا d'un côté donc فين le bouton fermé بالنسبه للبوطون فيدي غادي نشوفوها ولكن d'une manière professionnelle. Normalement, la plupart des stagiaires تيجي يقول لك هذا le text box point clear هذا point clear la même chose بالنسبه les autres contrôles. Mais supposons que le forme ديالي انايا فيها بزاف ديال لي كونترول يعني فيها des text box des combo box des data time picker donc عندي بزاف يعني انا ما عنديش لو طون باش نبقى كل حاجه نبقى ندير لها كلير دونك غادي نوريكم واحد لا ميثود اللي هي براتيك وكتصلح نيمبورت كيل كونترول وتخدموا فيها في كاع لي فورم يعني يسيفي ديكلاريوها مره وحده كوم بروسيدور وتبقاو ديروا لها ابل اوكي دونك انا غادي ندير لها اون ديكلاراسيون فوق غنديكلاريها كوم بروسيدور غندير بوبليك فوالا void نسميها فيدي كون بارامتر غنعطيها ان كونترول نسميه اف هذا الكونترول كنقصد به فورم غندير واحد لا بوكل اللي هي for each غنقول كل كونترول باغ اكزومبل نسميه ct in f.controls اوكي دونك هادشي شنو كنعني كل كونترول من لي كونترول اللي عندي في هذا الفورم هذا if دابا بحال كنخدم بار تيب if الا كان هاد سي بوين get type ياك الا كان type of الا كان لو تيب ديالو text box الا كان لو تكست ديالو text box tout simplement غندير لي ct point text فوالا غندير ليه clear tout simplement يعني كنخدم بار تيب الا كان عندي هاد لو كونترول هذا text box خويه ليا الا كان يعني كنشد هاد لو كود وتنبقى ندير دو كوبي كولي وتنبدل هنايا غير لو تيب الا كان داتا تايم بيكر الا كان كومبو بوكس ainsi de suite اوكي ensuite تندير واحد لو كود اللي هو الا كان هاد ct.controls.count différent de 0 دونك كنعاود نعيد على هاد لا ميثود هادي دونك كنمشي ندير فيدي دو ct هاد لو كود شنو تيعني ليا دابا شنو الا ما درتش هاد لو كود هذا يعني كاع لي كونترول اللي عندي في هذاك لو فورم غادي تسيبريمو على حساب لو تيب اللي محدد انا ياك مي فاش تندير هاد لو كود هذا يعني الا كانت عندي الفورم ديالي وسط ان جروب بوكس داك الجروب بوكس هو اللي فيه لي كونترول يعني هاد لو كود راه تيدخل وسط هذاك الجروب بوكس و تيسيبريمي ليا كاع هذوك لي كونترول اللي كاينين تما تيفيديوهم ليا باغ كونطخ الا ما درتوش ما غاديش يتسيبريمي ليا دونك بحال كيدخل يعني الفورم الا كان فيه ان جروب بوكس تيدخل يمسح ليا داكشي اللي وسطو الا ما درتش هاد لو كود هذا حدو حد لي كونترول اللي عندي غير في الفورم اما الا كان عندي ان جروب بوكس ولا شي كونتينر اخر ما غاديش يدخل ليه اوكي ensuite دونك لا ميثود ديالنا دابا تصايباش يسيفي باش نقاد هنايا في لو بوطون ديالي ونعيط عليها دونك ديما باش تكون الخدمه ديالي بيان ستركتوري تندير ان ميساج دو كونفيرماسيون voulez-vous مثلا فيدي لي شون ensuite الا قال لي وي راه تنعيط على لا ميثود ديالنا فيدي وكنعطيها كوم كونترول ديسك اللي هي الفورم ديالي دونك حنا صايبنا هاد لي ميثود هادو ديال باردون صايبنا هاد حدنا غير ميثود وحده فيديو صايبنا البوطون فيرمي دابا غادي في حالات يعني بغيتو او مومون د ليكزيكسيون لي دوني اللي عندي في لا تابل ستاجير بغيتهم يتافيشاو اوكي دونك غندخل الفورم ديالي حيت قلنا او مومون د ليكزيكسيون دونك في ليفيرمون فورم لود اول حاجه يعني قلنا في الفورم لود تكون لاشين دو كونيكسيون ديالي ديجا اوفير اوكي غنمشي ندير واحد لا كوموند دونك غندخل هذا لا كلاس ديالي d.cmd.commonText الا بقيتو عاقلين هاد لو مونبر هذا commonText هو اللي تنكتب به لا روكيت اس كيو ال ديالي دونك ندير select étoile from stagiaire voilà ensuite تندير d.cmd.connection voilà pardon .connection est égal d.con الا لاحظتوا هنايا ديما هادي ما تدخلوش فيه يعني هادي تستعملوا تو سامبلومون باش ندخل لا كلاس ونجيب لي زوبجي اللي غادي نخدم بهم هاد السطر هذا يعني بان ديك يعني لا كوموند ديالي تتمشي في لا شين دو كونيكسيون باش تدخل لاباس وتيكزيكوتي ليا لا روكيت وتجيب لي لي دوني ياك الا بقيتوا عاقلين هنا عندي ان فلو دوني وانا خدام في المود كونيكتي غنحتاج الداتا ريدر اوكي دونك غادي ندير d.da est égal d.cmd execute reader في لا فيديو بريسيدون شرحت لكم ان execute reader تنستعملوه الا كنا غادي نجيبو ان فلو دو دوني هو تيرتورني ليا ان دي ا هنا دابا غادي يجي الدور ديال هذيك الداتا تاب اللي ديكلارينا في لا كلاس ديالنا اديو ياك
نورمالمون هنا كل واحد والطريقه ديالو كيفاش غادي يخدم. يعني كاين اللي غادي يدير واحد لا بوكل على دي ار وغادي يبقى يقرا انغيسترمون با انغيسترمون. هذه صحيحه مي يعني شويه كتاخذ الوقت. علاش انا ما نستعملش واحد داتا تابل؟ هاد الداتا تابل الدور ديالها هو انني تنشد كاع لي دوني اللي عندي في دي ار وتنحولهم في دي تي في الداتا تابل ديالي. دونك كنمشي ندير دي بوين دي تي بوين لود دو دي بوين دي ار تو سامبلومون. يعني ولاو يعني هاد لا ميثود لود تتشد لي دوني اللي عندي في دي ار وتحطهم ليا في دي تي. اوكي ensuite تندير data grid view point data source est égal d point dt. يعني ensuite تنبقى نتعامل غير مع الدي تي حيت لي دوني اللي بغيت ولاو عندي في الدي تي دونك كنافيكتوهم كوم اون سورس دو دوني الجريد فيو ديالي. و اون فوا تنكمل خاصني ضروري نسد هاد الدي ار باش ما يبقاش مونوبولي فيا لا كونيكسيون ديالي. تو سامبلومون تندير دي بوين دي ار بوين كلوز اي هوب كملت لو كود ديالي دون مانيير كوريكت. اوكي دابا بقات لينا ليكزيكسيون نشوف. فوالا كيف كتلاحظوا او مومون د ليكزيكسيون لي دوني اللي عندي في لا تابل ديالي ستاجير افيشاو ليا في الجريد فيو ديالي. اوكي دونك بالنسبه دابا للبوطون فيدي حنا غادي نشوفوا كيفاش غادي يخدم. سبوزون كتبت هنا شي حاجه كتبت هنا دونك فاش غادي ندير فيدي غادي افيشي لي ان ميساج واش فوليفو فيدي لي شون. غادي ندير يس تو سامبلومون تيتسبريميو ليا سا مارش. دونك انا جو فو كونساي باش تبقاو تخدموا بهاد لا ميثود هادي لانها تري سامبل و براتيك. بالنسبه للبوطون فامي راه تيفيد ليا تو سامبلومون غير لابليكاسيون ديالي. فوالا دونك انا ما بغيتش نطول لكم في هاد لا فيديو نخدم معكم حتى لي ميثود الاخرين غادي نخليهم لي فيديو بروشين ياك. انا جوست درت لكم باش نوريكم لو برينسيپ ديال الخدمه كيفاش و تفهموا لو برينسيپ تو سامبلومون. Alors merci pour votre attention. بالنسبه يعني لو كود سورس ديال هاد لو تي بي هذا غتلقاوه في لا ديسكريبسيون et n'hésitez pas de nous contacter au cas où ما فهمتوش شي حاجه. Merci à bientôt.